أهلا ومرحبا بكم متابعي الكرام أينما كنتم، أهلا ومرحبا بكم. هاتفنا اليوم A10S A107F. أتاني من عندي صديق. كما ترون الهاتف عليه آثار إزالة ال RF شيلد كما ترون، وآثار تسخين هنا. المشكل بأن الصوت يأتي غير واضح أو بتشويش أو خروشة. سوف نجرب معكم. ندخل البارامتر أو الإعدادات، نذهب إلى سونوري. اسمعوا، هل سمعتم؟ يعني الصوت غير واضح وبه مشكل، الصوت مشوش. وكما قلت بأن الهاتف أتاني من عندي صديق، فهو قد عمل في الهاتف هاردوير، استبدل المايك واستبدل المكبر الصوت واستبدل الفلاتة بين قاعدة الشحن أو فلاتة الشحن إلى البوردة، ولم يجد ذلك نفعا. هذا المشكل إخواني مشكل سوفتوير. نجري مكالمة لنجرب مرة أخرى. كما تلاحظون اسمعوا الصوت. في قائمة الإسكان لأوروج نحتاج ضغطوا على 1. للبحث والهروب ضغطوا على 2. باش يمكنكم تشغلوا الآن. كما تلاحظون هناك صوت غير واضح تماما وفيه مشكل، صوت مشوش. هذا المشكل إخواني مشكل سوفتوير كما قلت. نذهب إلى انفورماسيون لوجيسيال. الهاتف عليه اندرويد 11 اصدار الواجهة 3.1. هذا الاصدار يا اخوان او التحديث الاخير ل A10S بمشكل في الصوت. عند تحديث الهاتف من اصدار 10 الى 11 يقع لنا هذا المشكل. تابعوا معنا الفيديو الى الاخر ان شاء الله لنرى كيف سنفلش الهاتف على بوكس Z3X أو أي بوكس داعم لأجهزة سامسونج أو برنامج مجاني الذي هو الأودين. الآن إخواني نقوم بإرجاع الظهر إلى مكانه لندخل الهاتف إلى وضعية الداونلود مود عبر الضغط على مفتاحي خفض الصوت ورفع الصوت مع إدخال الكيبل USB. ابقوا معنا. نرجع فلاتة البصمة إلى مكانها. هكذا، ونسحب كارت سيم لكي نغلق الكوفر هكذا، ثم نغلق الظهر هكذا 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 هكذا. أنا تعمدت إظهار لكم الهاتف مفتوح لكي لا تختلط عليكم الأمور وتذهب للعمل على جهاز هاردوير وهو ليس بهاردوير. لازم على فني الصيانة أن تكون له خلفية على فني الهاردوير، أن تكون له خلفية على السوفتوير، وفني السوفتوير أن تكون له خلفية على الهاردوير ليتمكن من معرفة المشاكل الهواتف فيما يخص هذا المشكل بالضبط، الصوت وغيره من المشاكل التحديثات الأخيرة لسامسونج. نذهب إلى بوكس Z3X، نضغط على سامسونج تول برو. يس. فتح البرنامج، يطلب منا بأن كاين هناك تحديث 43.20. نقول له لاحقا أبلاي هكذا. بحكم أن هذا الهاتف أتاني على مشكلة الصوت
ثاني مرة فقد كنت أعددت له فلاشة من قبل، أنزلتها من السيبور زد 3 اكس. نكتب هنا A 107 F هكذا. نضغط على سيلكت. ها هي فلاشة كما قلت لكم سبق وأن فلشت بها هاتف من قبل. الآن سوف ندخل الهاتف في وضعية داونلود مود، وتابعوا معي عملية الفلاش إلى الآخر لنجرب الهاتف معكم. ندخل الهاتف في وضعية داونلود مود عبر الضغط على مفتاح خفض الصوت ورفع الصوت معا مع إدخال الكيبل. تابعوا معي. الهاتف باقي لا زال مشتغلا. عفوا، سوف نطفئ الهاتف هكذا هكذا. نعاود الكرة مرة أخرى. الضغط على مفتاحي خفض الصوت ورفع الصوت معا مع إدخال كابل يو اس بي هكذا. الهاتف قد دخل إلى داونلود مود. نضغط على مفتاح رفع الصوت اب فوليوم اب كونتينيي هكذا، ثم نضغط على فلاش هنا هكذا، وننتظر عملية تغليش الهاتف حتى تنتهي. ابقوا معنا حتى الآخر إن شاء الله. الهاتف قد اكتمل له الإعداد كاملا كما ترون إخوان.
الآن لنجرب الصوت كما قلنا. ندخل إلى البارامتر لنرى إن كانت نجحت العملية أم لا. كما تلاحظون الصوت لم يعد به تشويش. سنري هكذا. لاحظتم الصوت لم يتبقى فيه أي مشكل، تم إصلاح المشكل بنجاح. اسمعوا اسمعوا هكذا هكذا. ندخل كارت سيم لنجرب المكالمة لنرى. اوكي، نعاود التجربة مرة أخرى. 555. الاختيار دو أورانج. الحساب ديالي ضغطوا على 1. كما لاحظتم الصوت ضغطوا على 2. نقي وصافي تماما. الهاتف ضغطوا على 3. باش تعرفوا الصوت ديالكم ضغطوا على 4. الخدمات كما قلت في الأول إن شاء الله إخواني، الهاتف كان به مشكل صوت، وتم حل مشكل سوفت وير. وكما قلت في الأول أن فني الصيانة لازم يكون عنده خبرة أو ولو قليلة جدا بمجال السوفت، وفني السوفت لازم يكون عنده خبرة ولو قليلة بالهارد ليتمكن من حل هذه المشاكل. كان هذا كل شيء. شكرا على متابعتكم، شكرا على مشاهدتكم في فيديو قادم إن شاء الله.